السلام عليكم. نتمنى هاد الفيديو تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد الفيديو ان شاء الله غادي نحاول نكمل دوك لي ليميت اللي كاينين في ليكزرسيس دو. دوك اخر مره وقفنا في لا ليميت 13. في ديك لا ليميت 13 قلت لكم بلا ما نضيع فيها الوقت راه بحال لا ليميت 7، بحال لا ليميت 7. دونك ندوز دابا لا ليميت 14. في لا ليميت 14 شنو عطاونا؟ قالوا لنا كالكولون ديك لا ليميت هي لا ليميت كون اكس طون فير بلوس لانفيني تاع شنو؟ تاع الراسين تخوازيام تاع اكس لا بويسونس 3 بلوس اكس بلوس 1 موان لا ليميت تاع الراسين كاتريام تاع اكس لا بويسونس 4 بلوس 1 كلشي على 2 اكس. لاحظتم انا يكفي انني نمشي نعمل هنا عندي الراسين تخوازيام غنمشي نعمل باكس لا بويسونس 3، عندي الراسين كاتريام نمشي نعمل باكس لا بويسونس 3 بويسونس 4. طلعت لنا لا ليميت كون اكس طون بلوس لانفيني تاع شنو؟ انا غادي نفاكتوريزي لداخل باكس لا بويسونس 3 غتبقى لنا هي 1 بلوس اكس على اكس لا بويسونس 3. ملي ما تكونش عندك شي حاجه قسم عليها بلوس 1 على اكس لا بويسونس 3 موان راسين كاتريام تاع اكس لا بويسونس 4 فاكتور غتبقى لنا 1 بلوس 1 على اكس لا بويسونس شحال 4. باش لنا فاكتوريزي ما عندناش خصنا نديفيزيو عليها كلشي على 2 اكس يقال لا ليميت كون اكس طون فير بلوس انفيني تاع شنو؟ غادي هنا عندي هنا الراسين تخوازيام تاع ا فوا بي اكس لا بويسونس 3 هي او داكشي كامل هي بي. غادي نفرق هي راسين تخوازيام تاع اكس لا بويسونس 3 فوا راسين تخوازيام تاع داكشي الاخر تاع 1 بلوس اكس على اكس لا بويسونس 3 هي 1 سور اكس كاري بلوس 1 على اكس لا بويسونس 3. ما كاين ما نسامبليفيو في هذيك موا عندي هنا عاوتاني البرودوي غادي نفرق هي الراسين كاتريام تاع اكس لا بويسونس 3 فوا شنو؟ فوا الراسين كاتريام تاع 1 بلوس 1 على اكس لا بويسونس 4 كلشي على 2 اكس يقال لا ليميت كون اكس طون فير بلوس لانفيني تاع هادي غادي تعطينا اكس. علاش عطاتينا اكس؟ عندي الراسين تخوازيام اكس لا بويسونس 3 الراسين كاتريام اكس لا بويسونس 4. دونك هادي تا هي عطاتينا اكس تنوصلها غتبقى لنا 1 بلوس 1 سور اكس كاري بلوس 1 سور اكس لا بويسونس 3 موان هادي عاوتاني عطاتينا اكس كاتريام تاع 1 راسين كاتريام تاع 1 سور على اكس لا بويسونس 4 كلشي على 2 اكس. عندي هنا اكس وعندي هنا اكس غادي نفاكتوريزي بها. ملي غادي تفاكتوريزي بها غادي تختزل غتبقى لنا شنو؟ تبقى لا ليميت كون اكس طون فير بلوس لانفيني تاع الراسين هنا عافاكم كاين هاد التخوازيام 1 بلوس 1 سور اكس كاري بلوس 1 سور اكس على بويسونس 3 موان كاتريام تاع 1 بلوس 1 سور اكس على بويسونس 3 لو تو على 2. دونك نشوفوا لا ليميت شحال تيقال. دونك لا ليميت تاع هنا عطاتنا على 1 على 1 سور بلوس انفيني 1 سور بلوس انفيني 1 سور هادو كاملين تيقال 0. علاش؟ خذوا هاد القاعده هادي على لانفيني تيقال 0 وهاد الكتابه راها غلطه. هذيك الكتابه راه غلطه غير نتوما حاولوا. هذاك المعنى تاعها شنو هو لا ليميت تاع لانفيني من اخر تاع اكس كون اكس طون فير لانفيني تاع 1 سور اكس تيقال 0. المعنى الكتابه الصحيحه تاع هذه هي غير بقاو تخدموا بها في عقلكم ما تكتبوهاش. ديما ملي تشوف شي حاجه درتها بين معقوفتين من دوك اللعيبات ما خدموا بها ولكن ما تكتبوهاش الاستاذ راه كتابه خاطئه. دوك تعطينا هنا 1 هنا موانزه على 2 هي 0. علاش؟ لان هي 0 سور 2 0 سور 2 هي 0. غنمشي دابا لا ليميت 15. عطاونا لا ليميت اذا هي لا ليميت كون اكس طون فير بي تاع شنو؟ سينوس تاع اكس على اكس موان بي. اول حاجه نمشي نعوض عطاتينا سينوس تاع بي. السينوس تاع بي هذا هو لاكس تاع السينوس فين هي بي هذه هي بي. دونك ملي نبغي السينوس تاع شي حاجه هذيك الحاجه نمشي نقلب عليها على السيركل. دابا بي على السيركل كاين هنا
من بعد انا بغيت انا السينوس غادي ندير البروجيكسيون على لاكس تاع السينوس غنلقاه هي زيرو، من اخر السينوس تاع بي هي زيرو و بي موان بي هي زيرو، من اخر هنا غنلقاو زيرو على زيرو اللي هي فورم انديتيرمين. دوك هنايا غنمشي نخرج هاد ليميت هذا اون يوتيليزون لا ميثود ولا لا تكنيك تاع الشونجمون دو فاريابل. مزيان. دوك اون بوز شنو غادي نبوزي تي ولا اي ولا شوف اللي عجبك، غادي نوضعها هي اكس موان بي. الوغ شنو هاد لا ليميت هادي، هاد لا ليميت كون اكس طونفير بي تاع السينوس تاع اكس على اكس موان بي غادي تولي شنو هي؟ غتولي ايتيكال لا ليميت، ولكن غندير شونجمون دو فاريابل. عوض ما نخدم باكس دابا في هاد الفورميلا هادي كاينه اكس، دابا هنا غندير غير تي، خصك تحيد اكس. دونك غتولي عندي هنا تي. يلا دابا الا كانت اكس طوند فير بي بي موان بي، دونك بحال غنعوض معنى اخر هنا ملي تكون اكس طون فير بي هادي راه سي سولمون سي غتولي لنا عندنا تي طون فير شنو، غتمشي تعوض هاد طون عوضها دير انت بحال لا تساوي. دونك غتعطينا بي موان بي هي زيرو، دونك تي طون فير زيرو. السينوس ما خصنيش ندير السينوس تاع اكس عافاكم، خصني هنا تبقى عندي غير تي. دابا شحال كتساوي اكس؟ هنا غنجبدو اكس غنلقاو بان اكس ايتيكال شنو؟ ايتيكال شنو؟ تي بلس بي. من اخر غتجيب هاد الموا غتجيبها للجهه تولي بلس، ها هي على اشنا هي اكس موان بي هي تي. مزيان غنرجعو لهنا. افترضوا معايا دابا تي كاينه هنا، تي كاينه تما، فين هو السينوس تاع ديك تي؟ السينوس تاع ديك تي هي هاد لوغيال هذا، اذا هادي هي السينوس تاع تي. انا ما عنديش تي، شنو عندي؟ عندي تي بلس بي، دونك غنمشي لهاد تي وغادي نزيد عليها بي، من اخر غنزيد عليها نص دوره غنلقى هادي. شنو هي هادي؟ هي تي بلس بي. مزيان. دابا هذا شنو عندنا هنايا؟ عندنا السينوس، شنو هو السينوس تاعها؟ هي هاد لوغيال هذا. اذا شنو هو هادشي؟ هو السينوس تاع شنو؟ تاع تي بلس بي. اش كتلاحظ بين هاد لي غيال هادو؟ اون فالور ابسولي من اخر في لا ديستونس، لا ديستونس من هنا حتى لهنا راه هي لا ديستونس من هنا حتى لهنا، دونك في لا ديستونس راهم متساويين، ولكن هذا بوزيتيف وهذا نيجاتيف، معنى اخر هذا كيساوي ناقص الاخر، هما راهم متساويين اون في المسافه، ولكن هذا بوزيتيف وهذا نيجاتيف، دونك واحد فيهم غيكون كيساوي ناقص الاخر، معنى اخر هذه كتساوي ناقص سينوس تاع تي. هذه خصكم على الاقل تكونوا حافظينها ولا فاهمينها. شوف اللي عجبك نتايا، هذه السينوس ومن الاحسن كنظن تكون فاهمها. دونك سينوس تاع تي بلس بي هي موان سينوس دو تي، صافي. دونك لا ليميت تيكالا شحال؟ تيكالا موان زان. علاش؟ لان لا ليميت كون تي طون فير زيرو تاع السينوس تاع تي على تي هذه خصكم تكونوا عارفينها، هذه تيكالا 1 ومع هاد الموا هي موان زان. نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي. غنمشي دابا لا ليميت 16. دونك لا ليميت الا عوضنا غادي نلقاو 0 على 0، غادي نلقاو فورما انديتيرميني اللي هي 0 على 0. دونك شنو غنديرو؟ شنو قلت لكم قبيله؟ ماشي قبيله، في لا فيديو اللي فات قلت لكم بانه ملي تعوض بشي ا فشي فونكسيون تلقى 0 على 0، تلقى 0 على 0. شنو خصك دير؟ غتمشي تحاول في النوميناتور وفي الدينوميناتور تفاكتوريزي باكس موا ا و اكس موا ا. دابا عندنا الات ما هي 1، دونك خصني نفاكتوريزي باكس موان زان وهنا باكس موان زان. دونك باش نفاكتوريزي الفوق خصني نحيد ديك لا بيسونس 3، خصني ديك لا بيسونس 3 خصني نحيدها. دونك معنى اخر خصني نضرب، غنمشي دابا انا عندي تما كتكتب ا موان بي، عندي ا هي ديك راسين تخوازيام تاع اكس بلس 7 وعندي بي هي موان 2، غنضرب في لو كونجوغي تاع هذا باش تخرج لي لا بيسونس 3. وعاوتاني في داك الدينوميناتور عندي تما الراسين كاري، من اخر خصني نضرب في لو كونجوغي باش تخرج لي او كاري. الا بغيت تخرج لك، الا بغيتي تحيد الراسين كاري ها هو لو كونجوغي، وإلا بغيتي تحيد الراسين تخوازيام ها لو كونجوغي. ردوا البال راه لو كونجوغي كيتغير. اذا نحاولوا تفهموا معايا فاكم. شوفوا شنو غندير. غندير هنا اون لا ليميت
كون إكس تون فيغ أن تاع شنو؟ تاع الراسين تخوازيام تاع إكس بلس سات موان دو على إكس بلس تروا موان دو. شوفوا شنو غندير. دابا الفرق شنو هو الفرق بين هادي وهادي؟ هنا زدت لا بيسونس 3 ولا بيسونس ما كانتش عندي، دونك شنو درت لهادي تا خرجت ليا هنا كانت ا موان بي ولات ا لا بيسونس 3 موان بي لا بيسونس 3. كانت عندي هادي كانت عندي ا موان بي وهي تولي ا لا بيسونس 3 من الاخر. شنو درت؟ راه ضربت في هادشي. هو سيدي الا ضربتي في هادشي راه خصك تقسم عليه. ضربت هنا مشيت لهادي وانا نضربها في لو كونجوغي تاعها ضربت في هادشي. ملي ضربت حسبت خرجت لي هادي، ولكن ما تنساش راك ضربتي خصك تقسم. دونك خصني نقسم شنو هي ا. هذه هي ا وهذه هي بي. دونك تعطينا هي راسين تخوازيام تاع اكس بلس 7 او كاري ها هي بلس ا فوا بي. دابا عندي ا هي هذه هي ا وهذه هي بي. يقدر نسبق عندي هنا نقدر ندير بي فوا ا الجداء كوميتاتيف. دونك هي دو راسين تخوازيام تاع اكس بلس 7 بلس بي او كاري بلس 2 او كاري. دابا مشيت لهادي ضربتها في لو كونجيغي وهي تخرج ليا هادي. الا عندك ا موان بي ها هي ا موان بي. شنو درت؟ مشيت لحداها ضربت في لو كونجيغي. ملي ضربت في لو كونجيغي غتعطيك متطابقه هامه هادي، ولكن ما تنساش ضربتي خصك تقسم. انا قسمت. دابا عاوتاني هادي شوف شنو غندير. غندير هنا او كاري وهنا او كاري. اشنو درت لا موان بي خرجت لي ا او كاري موان بي كاري. ضربت في لو كونجيغي من اخر. هنا مشيت لهادي ضربتها في هادشي غير هنا درت بلس. ضربت في لو كونجوغي تاعها. ملي ضربتي خرجت لي هذيك، ولكن هنا ضربت في المقام خصني نضربتها في البسط. ها هي ا بلس بي. نتمنى تكونوا فهمتوا الشيء اللي درت. يلا ان شاء الله تعطينا هذه. هنا راسين تخوازيام مع ا لا بيسونس 3 غتمشي تبقى اكس بلس 7 موان 2 لا بيسونس 3 هي 8 فوا داك الشيء الاخر. شحال عطاتينا هادي؟ عطاتينا هنا الراسين كاري. هنا ملي ما نكتبوها له عرفوا راه كاينه 2 الراسين كاري مع او كاري عطاتنا اكس بلس 3 هنا موان 4 ويبقى لنا داكشي الاخر. ما تنساوش شنو هو الهدف تاعنا. الهدف تاعنا هو نفاكتوريزيو باكس موا ا اكس موان زان. ها هي غتخرج لنا هنا اكس موان زان. هنا 7 موان 8 هي موان زان. عاوتاني هادي 3 موان 4 هي اكس موان زان. هادي او كاري هي 4. ملي درت هكا هذاك لا فورم انديت ملي كان ما غاديش يبقى ان شاء الله. دوكا تبقى لنا نمشيو نعوض. دوكا تعطينا 1 بلس هنا 1 بلس 3 هي 2 الراسين تاع 2 هي 2 تعطينا 4 الراسين تاع 4 هي 2 2 بلس 2 هي 4 مزيان. تعطينا هنا 1 بلس 7 هي 8 الراسين تخوازيام تاع 8 هي 2 2 او كاري هي 4. انا عندي الراسين تخوازيام تاع 8 هي 2 علاش؟ لان شنو هي 8 هي 2 على بويسونس 3 غتبقى طير ديك 3 مع راسين 3 تبقى لك 2 وما تنساش راه 2 او كاري. هادشي راه عندنا هنا او كاري عندي هنا او كاري خصني ندير هنا او كاري داكشي علاش عطاتني 4. هنا عطاتينا هادي 2 عطاتينا الراسين تخوازيام تاع 8 هي 2 2 فوا 2 هي 4 وانا عطاتينا عاوتاني 4 مزيان. لا هنا عوض خصني نحيد الليميت. دونك هي 3 4 زائد 4 هي 3 فوق 4 تختزل 4 تبقى لنا 1 سور 3. نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي. دابا غندوز لا ليميت 17. دونك تسالات لي الورقه ناخذ ورقه جديده. لا ليميت 17
في الحقيقه خصني ندير هنا، ولكن راه كنشوف هادشي ما يخفنيش، غنرجع للسطر. دونك الا عوضتي هنايا، الا عوضنا غتعطينا السينوس تاع زيرو، هذه هي زيرو، السينوس تاعها هي زيرو. وهنا الطونجون تاع زيرو هذا هو لاكس تاع الطونجون، تعطينا زيرو. زيرو موان زيرو هي زيرو. زيرو على زيرو تعطينا فورم انديتيرمين. من اخر هذه غتعطينا زيرو على زيرو اللي هي فورم انديتيرمين. ديما ملي تعطيك زيرو على زيرو وعندك هاد لي فونكسيون تريغونوميتريك، اش غدير؟ غادي تحاول ما امكن تستعمل دوك. عندنا واحد طروا تاع لي ليميت ايزيال خص تكون حافظهم. عندنا لا ليميت كون اكس طونفير زيرو تاع سينوس تاع اكس على اكس هادي ايكال 1. وعندنا لا ليميت كون اكس طونفير زيرو تاع 1 موان كوس اكس على اكس كاري ايكال 1 دومي. وعندنا لا ليميت كون اكس طونفير زيرو تاع طونجونت دو اكس سور اكس. هادي خص تكون حافظ هادشي الله يرحم ليك الوالدين، حافظو فهمو ما عنديش مشكل، المهم خص تكون عارفه. هادي الا بغيتي الديمونستراسيون تاع هادي، ملي غدير لو نومبر ديريفي راه غتلقى هذا هو اف بريم تاع لا فونكسيون سينوس، من اخر هي كوز تاع زيرو اللي هي 1. دونك هادشي راه نقدر تمونطري هادشي ونوتيليزون هاد اللعيبه هادي. لا ليميت كون اكس طونفير ا تاع اف دو اكس موا اف دو ا سور اكس موا ا، هادي هي اف بريم دو ا. من طبيعه الحال خص تكون لا فونكسيون اف ديريفابل في ا. هادو لي فونكسيون راه سون ديريفابل في الزيرو. لي فونكسيون اللي غتكونسيدير هنا غتلقاهم ديريفابل في الزيرو، غتطبق هادشي غتلقى هادشي ما هو الا نو نومبر ديريفي. مزيان. دونك دابا كيفاش غنستعملو هادشي؟ دونك لاحظوا معايا الا درنا واحد القضيه. اشنو هي السينوس؟ انا عندي الطونجونت دو اكس هي سينوس دو اكس سور كوس دو اكس. بمعنى اخر جبدوا لنا السينوس. دونك سينوس دو اكس هو طونجونت دو اكس فوا الكوس دو اكس. خليت هادي وغتدي هنا غتولي السينوس ايكالا طونجونت فوا الكوس. السينوس هي طونجونت فوا الكوس. غنمشي نعوضها. اشنو هي السينوس؟ السينوس هي طونجونت فوا الكوس، هي طونجونت دو اكس فوا كوس دو اكس موان طونجونت نخليوها تو على اكس على بيسونس 3. شنو هي؟ عندي هنا طونجونت غادي نفاكتوريزي بها. اش غادي يبقى لنا؟ غادي تبقى لنا هنا كوس دو اكس موان زان على اكس على بيسونس 3. هاد اكس على بيسونس 3 غادي نفرقها، هي طونجونت دو اكس سور اكس فوا شنو؟ فوا كوس دو اكس موان زان على اكس كار. ما درت والو غير ديك على بيسونس 3 هي اكس فوا اكس كار. عندي هنا كوس دو اكس موان زان. شنو عندي هنا؟ عندي ان موان كوس غادي نفاكتوريزي بواحد الموان، ها هي. دونك ملي غادي نفاكتوريزي هنا بالموان اش غتولي؟ غتولي هي 1 موان كوس اكس. هانا موان زان ها هي، والموان مع موان كوس هي بلوس كوس. دونك لا ليميت تيكال شحال؟ لا ليميت تاع هادي هي 1 مع هاد الموان هي موان زان، ولا ليميت تاع هادي هي 1 دومي. دونك لا ليميت هي موان 1 دومي. نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي. ندوز لا ليميت 18. ديما ملي تعطاك الليميت تاع الراسين تاع شي حاجه سير حسب الليميت تاع داكشي اللي لداخل. هادي هي راها غادي تيرميني، خصنا نحددوها.
اشنو غدير؟ غتمشي تحسب لا ليميت تاع داكشي اللي لداخل. من طبيعه الحال هنا اكس فين غادي المول لانفيني. عندي الليميت في موال انفيني هذه فونكسيون راسيونيل، كنهزو لو مونوم دو بلو دوغري الفوق اللي هو اكس لا بيسونس 3 و لو مونوم دو بلو دوغري لتحت اللي هو 16 اكس لا بيسونس 3. غتختزل هذه مع هذه غتبقى 1 سور 6. الوغ لا ليميت تكون اكس طون فير موال انفيني. دابا اش غندير؟ عندي هنا الراسين كاتخيم، غندخل هنا الراسين كاتريام وغندخل هنا الراسين كاتريام. ملي غندخل هنا الراسين كاتريام غتعطيني هادي، غندخل راسين كاتريام هنا وغندخل راسين كاتريام هنا. دوك غتعطينا من راسين كاتخيام تاع واحد على 16 اللي هي الراسين كاتخيام تاع واحد على الراسين كاتخيام تاع 16. مزيان، اللي هي راسين كاتخيام تاع واحد هي واحد، والراسين كاتخيام تاع 16 راسين كاتخيام تاع 16 هي راسين كاتخيام تاع جوج على بويسونس 4. نمشي هادي مع هادي غتبقى لنا جوج. دونك لا ليميت هي 1 سور 2. سيرو معايا لا ليميت 19. دابا غندوزو لا ليميت 19. لا ليميت اللي معطيه هي لا ليميت كون اكس طون فير موال لانفيني تاع الراسين تخوازيام تاع اكس على بيسونس 4 بلس اكس كاري بلس 2 كلشي على اكس بلس 2. دونك الا مشينا عوضنا غنلقاو هادي ليميت تاع بلس لانفيني داكشي اللي الفوق، وداكشي اللي تحت غنلقاو ليميت تاعو هي موال لانفيني. هادشي كامل غيعطينا فورم انديتيرميني. الخطا اللي ما توقعوش فيه معاكم شنو هو عندكم هنا تمشيو تفاكتوريزيو باكس على بيسونس 3. معنى اخر الا مشيتي تفاكتوريزيتي باكس على بيسونس 4 هذه مزيانه، ولكن ما عندكش الحق دير هاد دير هي اكس على بيسونس 3 فوا اكس هنا مزيان، ولكن ما عندكش الحق تفرق، ما عندكش الحق دير اكس على بيسونس 3 فوا الراسين تخوازيام تاع اكس. علاش؟ لان هاد القاعده هذه الصحيحه فوقاش الصحيحه غير الا كان او بي بوزيتيف، ولكن الا كانوا نيجاتيف هذه مديفينيا نيجاتيف غيعطينا بوزيتيف، ولكن ما عندكش الحق دير راسين انيام تاع نيجاتيف فور راسين انيام تاع نيجاتيف. مفهوم؟ دونك اللي الا مشي فاكتوريزي عندكم هنا عندي الحق ندير هذه، ولكن ما عنديش الحق نفرق، ما عنديش الحق ندوز من هنا لهنا. هنا هذه غلطه. تبعوا معايا شنو غندير هذيك لا ليميت ايتيغال لا ليميت كون اكس طون فير موال لانفيني تاع شنو؟ غادي نمشي نعمل باكس عندكم شي واحد يمشي يعمل باكس لا بيسونس 3 راه ما عندناش الحق. علاش؟ لان هادشي غيكون نيجاتيف وراه اكس غادي لموال لانفيني، دونك راه اكس غادي لموال لانفيني، دونك راه اكس سيرمون غيكون ستريكتومون نيجاتيف. عامل الان بلوس شنو اكس كاري على اكس على بيسونس 4 هي 1 سور اكس او كاري بلوس 2 على اكس على بيسونس 4. مزيان، انا غادي نحاول نفاكتوريزي باكس، ديك اكس غتبقى لنا هي 1 بلوس 2 سور اكس. مزيان، دونك هي لا ليميت كون اكس طون فير موال لانفيني. غادي نفرق. علاش غادي نفرق؟ لان هادشي بوزيتيف وهادشي بوزيتيف، ما عنديش مشكل هنا. مزيان، دابا هاد اكس هادي كي دايره نيجاتيف، هاد اكس هادي راها نيجاتيف. دابا الا بغيت نرجعها بوزيتيف اكس نيجاتيف، الا بغيت نرجعها بوزيتيف غندير لها واحد الموا. دابا هادشي كامل كيداير بوزيتيف، دونك عندي الحق ندير ليها بحال هكا. مزيان، دونك اش غندير؟ غنمشي دابا هادي صحيحه، علاش؟ لان غتولي موا اكس بوزيتيف. علاش؟ لان اكس نيجاتيف، علاش ضربت هذيك الموا بغاتولي باش تولي بوزيتيف. صافي، دونك اش غندير هنا؟ هذيك هذيك الاكس غنديرها هي موا اكس باش تخرج لي ديك الموا اكس.
هي تعطينا الراسين تخوازيام تاع اكس لا بيسونس 4 فوا شنو؟ فوا الراسين تخوازيام تاع 1 بلس 1 على اكس كاري بلس 2 على اكس لا بيسونس 4. مزيان. ديك الموا ها هي ديك موا اكس، هاد موا اكس علاش مدورة شحال كتساوي؟ هي راسين تخوازيام تاع شنو؟ تاع موا اكس لا بيسونس 3 فوا 1 ولا فاكتور تاع 1 على 2 سور اكس. مزيان. هذيك الموا ها هي، هاد الموا هادي ها هي، عندي راسين تخوازيام وعندي راسين تخوازيام واحد تاع اكس لا بيسونس 4 على شنو؟ على موا اكس عطاتينا هنا 3. هذيك موا لا بيسونس 3 هي موا من الاخرى عطاتينا موا اكس لا بيسونس 3 فوا نكتب داكشي الاخر. اش راه يبقى لنا شي؟ غتبقى لنا هي موا اكس لا بيسونس 3 على اكس غادي تختزل تبقى لك الموا ها هي الموا وغادي انا اكس لا بيسونس 4 على اكس لا بيسونس 3 راه هي اكس فوا هادشي. يلا حسبوا معايا دابا ليميت تاع هادي زيرو، ليميت تاع هادي زيرو، ليميت تاع هادي زيرو، دوك غتبقى لنا هادي الراسين تخوازيام تاع 1 هي 1 بالاخر ليميت تاع هادي كامله تيكالا 1. انا موال لانفيني في موان زان، موال لانفيني في موان زان هي بلوس لانفيني، الراسين تخوازيام تاع بلوس لانفيني هي بلوس لانفيني، بلوس لانفيني في موا هي موال لانفيني، دوك لا ليميت هي موال لانفيني. علاش؟ لان الليميت تاع هادي كامله عطاتينا بلوس لانفيني ومع هاد الموا هي موال لانفيني وهاد الليميت تاع عطاتينا 1 دوك لا ليميت هي موال لانفيني. الا عجبكم هادشي اللي كندير ما تنساوش دير جيم لا فيديو، بارطاجي مع صحابك اللي كيقراو معاكم في الدوزيام باك، واللي باقي ما اشتركش في القناه يشترك معنا في القناه تشجيع لنا على بذل المزيد من المجهود. والله يعاونكم وطلعوا في رياسكم.